خوتي مرحبا بكم في قناة تعليم انفو. اليوم ان شاء الله الفيديو ديال اليوم غنعلمكم كيفاش نحسبوا الفاتورة ديال الكهرباء ديالنا. فيديو جديد اللي نشرحوا فيه الطريقة ديال حساب الفاتورة ديال الكهرباء ديال الماء والكهرباء. غنخدموا بالبارتي ديال الكهرباء، كيفاش نقدروا نحسبوا الفاتورة ديال الكهرباء ديالنا. الوغ غتلقاو في الفاتورة كاين جوج ديال لي زاندكس. كاين الاندكس الاول كما كتشوفوا دابا، هذا الاندكس جديد يعني ديال الشهر جديد، وكاين اونسيان اندكس اللي هو هذا ديال الشهر القديم. دونك شنو كنديروا الفرق ديال الاندكس الاول مع الاندكس ديال الشهر القديم، وكنحصلوا على واحد الرقم اللي هو شيفر دو كونسوماسيون، يعني شحال كونسوميتي في الشهر. دونك لو نومبر دو كونسوماسيون الا درتو الحساب غتلقاوه هو 220. دونك هاد 220 هو لو بري دو كونسوماسيون. كلير؟ دونك هاد لو بري دو كونسوماسيون شنو كنديروا له؟ عندنا دو ترونش، يعني كاين ترونش الاولى اللي فيها 150، وكاين ترونش الثانيه اللي فيها بلوتو كاين ترونش الاولى اللي فيها 150 والترونش الثانيه اللي كثر من 150. دونك شحال حنا عندنا 220. دونك هاد 220 غنحيدو منها الترونش الاولى اللي هي 150. شحال غتبقى لنا 70 اللي هي 70. دونك كل ترونش كنخلصوا عليها واحد القدر ديال الفلوس في كل كيلووات ساعه. دونك كل كيلووات ساعه كنخلصوا عليه واحد القدر ديال الفلوس. دونك هاد 150 كيلووات ساعه كنخلصوا عليها كما شفتوا هنايا درهم وتقريبا 51 فرانك. و في 70 هذه اللي شاطت لنا غنخلصوا عليها درهم و70 فرانك. دونك شنو غنديروا؟ دونك هاد 150 اللي خرجت لنا كنضربوها في درهم 51 فرانك كنحصلوا على 227. دونك كما كتشوفوا هنايا عندنا البري دو كونسوماسيون ديال اونسيان مع جديده كنقصوا منها القديمه كتعطينا 220 كنحيدوا منها 150 كنخلصوا عليها درهم و 51 فرانك. ابخي لا دوزيام اللي هي بلوتو اللي هي 70 اللي خرجت لنا 70 كيلووات ساعه كنخلصوا عليها درهم و70 فرانك. الوغ كنجمعوا لا بروميير اللي هي 227.19 كنجمعوها مع لا دوزيام اللي هي 119.63. وشنو كنديروها؟ كنلقاو اون سوماسيون جلوبال اللي هي 346.82. هاد 346.82 شنو كنزيدو عليها؟ كنزيدو عليها لي بري دو تيفيا. لي بري دو تيفيا اللي هما شنو؟ هي تاكس دو لوكاسيون كومبتور، يعني هذاك الكومبتور اللوكاسيون ديالو الكراء ديالو اللي هي لا تاكس ديالو 5.20 سنتيم. تاكس ديال اونتروتيان هذاك العامل ديال الكهرباء اللي كيجي يدير لنا لونتروتيان. دونك كتكون معاه واحد لا تاكس ديال 11 درهم و40 سنتيم، وكتكون واحد لونتروتيان ديال البرونشمون السيد اللي كيجي كيبرونشي لنا. دونك هذاك لونتروتيان ديال البرونشمون كتكون فيه واحد لا تاكس ديال 6 دراهم و40 سنتيم. التاكس ديال الايكويبمون ديال اللوازم اللي كنخدموا بهم هي 3 دراهم و26 سنتيم. دونك كنديروا لا السوماسيون كامله ديال هاد لي بري دو تيفيا وكنحصلوا في التالي ديال واحد المبلغ
ديال 402.08 ديال الدراهم. دونك هذه الطريقه المثلى باش نحسبوا يعني لو بري ديال نوتر فاكتور، باش ما فيها باس. اي فاكتور جات سبحان الله تقدر يكونوا اخطاء ولا هذا، مهم الواحد يفيريفي ما احسن سون فاكتور. فوالا.